السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا النهاردة يعني معايا واحد أنا بحبه على المستوى الشخصي وبحبه على المستوى العلمي، على الرغم إن إحنا بقالنا يعني ما نعرفش بعض بقالنا كتير، بس ربنا يعلم أنا يعني حسام عندي عامل إزاي حبيبي. أو ما نقولش بقى حسام عبد الله، نقول الاسم اللي بيضايق الناس. بابا المجال. حبيبي اتش عامل ايه؟ منورنا يا حس. حبيبي منورك. طبعا يعني احنا اتقابلنا كتير جدا انا وحسام قبل كده، ولكن اول مره النهارده يصدف ان احنا نصور فيديو مع بعضينا، فطبعا حبيت ان انا استغل الموضوع ده، وطبعا زي ما هو زنقني على قناته فطبعا هيتزنق هو دلوقتي على قناتي. ليا الشرف والله اتش. حبيبي يا الشرف ليا يا حس. حبيبي احكي لي بقى، بدات اول خطوه ليك ان انت تاخد، او بمعنى اصح ان انت فكرت بس كده انك تعمل قناه يوتيوب، كان ايه الهدف منها وبداتها ازاي؟ طيب هقول لك على حاجه، نبدا كده من اول كورونا. من اول كورونا، لان خلينا متفقين برضو بدون قطع كلامك معلش، انا برضو بدات ايام كورونا اللي هي سنه 2020 بدايه لما احنا خلاص بدانا ان احنا نقعد في البيت. هنقول شريحه كبيره من منشئين المحتوى اللي موجودين على المنصه دلوقتي بداوا من ايام كورونا. تمام. ولكن انا بدايتي كانت مختلفه تماما عن اي حد بادئ. الناس دي كانت بادئه في ايام كورونا عشان خاطر تنشئ محتوى على المنصه وتبدا تحقق ارباح من داخل المنصه. انا كانت بدايتي مختلفه تماما. طيب هنقول ازاي. انا من قبل كورونا بحوالي 3-4 شهور انا كنت بيرسونال ترينر، مدرب شخصي. كنت بعمل انظمه غذائيه، انظمه تدريبيه، كنت حد بروفيشنال جدا في ان انا اغير شخصيه البني ادم. يعني فيما معناه انت شخص عايز تخس، عايز تعمل بالك، عايز بص تظبط جسمك من كل ناحيه. فكان الموضوع ده مقتصر على ناس صحابي ماشي. يعني انا كنت بتمرن ماشي وكنت بمسك جيمات كتير، ولكن لما كنت اعمل انظمه غذائيه وتدريبيه للناس المقربين قوي مني ماشي. ففي مجموعه من صحابي، الناس دي من مشاهير السوشيال ميديا، ولكن بقى على مش هقول لك في اليوتيوب نفسه، لا الناس دي بتصور فنانين ومغنيين وبتعمل بودكاستات كبيره. الناس دي مصورين وفي منهم صحفيين ماشي. فابتديت الاول ان انا اعمل تغير او تحول للناس دي قبل وبعد، وابدا ان انا صور قبل وصور بعد. وطبعا تجيب الجثه قبل وبعد. الكلام ده كان بيبقى بيننا وبين بعض وخلاص بقى. هم ايه يعني، هنقول بيعملوا لي دعايه بينهم وبين نفسهم، ما كانش على السوشيال ميديا خالص ماشي. بيروجوا لك خارج السوشيال ميديا بينهم وبين صحابهم. ايه ده انت جسمك اتحول كده ازاي؟ ايه ده انت ما شاء الله عندك العضل زاد، انت ما شاء الله مش عارف ايه. فالحمد لله ابتدى الموضوع. الاول كان بدا بواحد، بعد كده 2 3 4، بقينا مجموعه تتكون من حوالي 6-7 اشخاص. كويس جدا. تمام. والحمد لله الناس دي حققت نتائج كويسه جدا معايا. جت بقى ايه، هوب قصه كورونا. الجيمات قفلت. طيب هي كل حاجه قفلت ايام كورونا، مش الجيمات بس. وصلنا لشيب معين ماشي، والناس دي وصلت للشيب ده بعد تعب ما لا يقل عن 3-4 شهور. فمستحيل نعمل ستوب ونقف فالدنيا تضيع تاني. يبقى صح. كل اللي عملناه ومصاريف الاكل التغذيه اللي احنا كنا بنصرفها والتمارين اللي احنا كنا بنعملها ده كله كان هيبقى راح في الارض. راح في الارض معروفه. وكون ان انت تفضل ماشي على النظام الغذائي بدون تدريب فالموضوع كان هيبقى صعب خالص. اكيد طبعا. فبدات بدات ان انا اقول لهم هعمل قناه على اليوتيوب، ابدا ان انا اصور لكم التمارين ولكن في البيت. تمام. عارف انت كرسي السفره، دمبلين، والله العظيم الاستيك اللي هو بتاع المقاومه. لا ما كانتش قناه خليك فورمه، كانت قناه اسمها ميزو فيتنس. تمام. القناه دي الى الان هي موجوده، ولكن كل الفيديوهات اللي فيها برايفت. انا عايز اقول لك ان روضه بنتي كانت لسه ساعتها سنه، كانت بتلف حواليا وانا في الشقه وانا بصور. وعارف انت اللي هو حد على الله حكايته بيحط اغاني اللي هي بتاعه الجيم، الاغاني التحفيزيه. انا ما كانش هدفي ان انا انجح القناه دي ولا اي حاجه، انا هدفي ان انا اعمل الفيديو لاصحابي اللي بيتمرنوا فما لهمش حجه ان هم يضيعوا الشيب اللي هم عملوه. تمام. خلاص بيس يا باشا. تمام. انا ليا عندك الفلوس اللي احنا متفقين عليها، انت ليك عندي التمارين اللي انا هديها لك، النظام الغذائي اللي هديهولك ليك، ان انت كل اسبوع يكون في تحول في جسمك. تمام. بس المهم بعد كده صحابي بدأوا يلعبوا في دماغي، ما تيجي يا عم ايه المعلومات اللي عندك والخبره اللي عندك تيجي نعملها في برنامج. البرنامج ده كان اسمه ايه بقى؟ كان اسمه خليك فورمه. ده تمام. اللي خلاني عملت قناه خليك فورمه. تمام. بس برضو كان عباره عن برنامج
كان على القناه القديمه اللي هي ميزو فتنس، كان اسمه خليك فورمه. اللي كان قايم على البرنامج ده صحابي. انا لا كنت افقه شيء في مونتاج، لا كنت افقه شيء في هنقول بقى يعني انت ما كنتش حاطط اساس ان انت عايز اصلا تدخل على اليوتيوب خالص، فانت مش عايز تعمل اي حاجه ولا تاخد كورسات مونتاج ولا اي حاجه من دي. فبدات ان انا اعمل برنامج، الناس هم المتخصصين في كل حاجه، هم اللي يعملوا اللوكيشن، هم اللي يمنتجوا الفيديو. تمام. مجرد ان انا بس برتب الكلمتين اللي هطلع اقولهم في الفيديو خلاص. ممكن الكلمتين دول طبعا عشان خاطر رهبه الكاميرا كنا ممكن فيديو 3-4 دقايق نصوره في 5-6 ساعات. اي بدايات بتبقى كده لك ان تتخيل والله العظيم فيديو 3-4 دقايق بيتصور في 5-6 ساعات، وكل شويه بقى الكاميرا تفصل، مش عارف ايه، الاضاءه تفصل، الصوت مش عارف يجي بايظ، فكان الموضوع متعب جدا. تمام. اختلفت انا وهم في حاجه، دايما انا بقول للحاجه اللي فيها الشرك ايا كانت صله القرابه بينك وبين الشخص اللي انت مشاركه بيحصل خلاف. طبعا. اختلفنا في مواعيد المونتاج، احنا متفقين ان احنا كل اسبوع هنعمل حلقتين، فاما بنيجي بنتقابل مثلا ساعه في اليوم، بنقول الساعه دي احنا خلاص هنرتب فيها 1 2 3 نبدا نصور، هنقعد 5-6 ساعات نصور. تمام. فخلاص اليوم ضاع. طيب هنمنتج امتى؟ خلاص احنا هنمنتج مثلا يوم كذا، هبدا اسلم لك الفيديوهين. الموضوع ده كان ممكن الفيديوهين يتسلموني بعد اسبوعين، 3 اسابيع، 4 اسابيع. فبالتالي خلاص ما بقاش في حاجه اسمها قناه يوتيوب كده، بقت طبليه وقاعدين كلنا بنلعب كوتشينه مع بعض. ما بقتش قناه وما بقتش حاجه اسمها ان انت هتنجح على المنصه. ماشي. تمام. فابتدينا ان احنا نختلف في المواعيد. فخلاص بقى انا مش هحط ايدي تحت ضرس حد. وعلى فكره الناس دي لسه لحد الان صحابي ودخلوا السوشيال ميديا، موجودين في السوشيال ميديا، ولكن كل واحد فيهم بقى تخصصه. اللي عمل قناه بيعلم فيها التصوير، واللي عمل قناه بيعمل فيها اخبار بحكم ان هو صحفي، واللي عمل قناه بيعلم فيها مش عارف ايه. فكل واحد ابتدى في التخصص بتاعه يعمل قناه. كويس. ولحد دلوقتي لسه علاقتنا ببعض والحمد لله لحد دلوقتي مع بعض بنكمل بعض، ولكن كل واحد في حتته بقى، كل واحد بيكمل التاني في حتته. تمام. فطبعا بدات ان انا اعمل القناه وابدا ان انا اخش مع نفسي. خلاص بقى برنامج خليك فورمه ده مش هينفع، عملنا منه 3-4 حلقات، لقيت ان الدنيا مش هتاكل فما حبيتش. فبدات ان انا اعمل لوكيشن في البيت، اعمل سوفت بوكس تعبان كده، اجيب ماسوره، مش سوفت بوكس كمان، اجيب ماسوره علق فيها شريط الليد، اعمل شريط الليد ده دايره كانه راجل لايت. حتى انا صورت الفيديو ده على القناه. تمام. وانا بعمله. فالموضوع بالنسبه لي كان ممل جدا، فاهمني. وبقى جت قرايبي بقى، انت ايه يا عم، انت هتيجي وسط العتاوله اللي موجودين على المنصه دول. الكلمه اللي انت قلتها دلوقتي دي بتاعت هتيجي ايه وسط العتاوله في المجال، الكلمه دي كانت سبب لفشل ناس كتيره قوي على منصه اليوتيوب. انا عايز اقول لك ان اللي كان بيتفرج عليا امي، مراتي، بنت عمي برضه كانت بتتفرج عليا، ناس قريبين قوي تانيين كانوا بيقعدوا يقولوا لي انت هتيجي ايه وسط العتاوله دول. فانا قررت ان انا ابقى عارف انت اللي هو اخلي العتاوله اللي هم بيقولوا عليهم دول يلجأوا لي في يوم من الايام. قفلت القناه، مش قفلتها، سبتها زي ما هي. عملت كل الفيديوهات اللي فيها برايفت، اختفيت هنقول مثلا 3-4 شهور. خدت كورسات معتمده من امريكا، كورسات معتمده من الامارات، والكلام ده انا حطيته على قناه حسام عبد الله قبل كده، فاهمني. ابتديت ان انا اتفرج على منشئين المحتوى التعليمي اللي في المجال، سواء بقى قناه رؤيه المعلومات، قناه علامه استفهام. القنوات دي طبعا اضافت لنا كتير، ولكن كانت هي نقطه التحول ان احنا ندخل المحتوى التعليمي في ايه. مش عيبا فيهم، ولكن كل شخص بيكون عنده الايجابيات وبيكون عنده السلبيات. اي واحد بيبقى عنده ايجابيات وسلبيات. فانت هنا لازما عشان خاطر تقدر تدخل برضه وسط عتاوله في المحتوى التعليمي لازما تلعب على سلبيات المحتوى التعليمي. طبعا. ايه هي سلبيات المحتوى التعليمي؟ ان هم من كتر الضغط عليهم، لان هم كانوا شريحه قليله من منشئين المحتوى، وعليهم مجموعه كبيره من منشئين المحتوى اللي خلاص بقى عايزينهم يردوا عليهم. فخلاص انا هبدا اشوف الناس دي مش بترد على الاستفسارات، فانا هبدا ان انا ارد على الاستفسارات. الناس دي مش حاطه ارقام تواصل اجتماعي، هبدا ان انا احط ارقام تواصل اجتماعي. وانا عايز اقول لك ان انا بدات في المحتوى التعليمي قبل ما اخش بقناه حسام عبد الله بسنه. ازاي بقى؟ يعني انا بقول لك كورونا دلوقتي كانت تقريبا في 2020. في 2020. طيب كورونا في 2020، انا قناه حسام عبد الله في شهر 6 2021. تمام. طب انا الفتره دي كلها كنت فين؟ بتتعلم. قناه ميزو فتنس قعدت تقريبا هنقول 4 شهور. بعد كده الفتره دي تقريبا سنه كامله انا بتعلم، سنه كامله انا بعمل سكرينات فيديو لناس، ماشي،
وبعت لهم الاسكرينات فيديو دول على الواتساب، حل مشاكل. تمام. يعني شغال مع ناس على الواتساب، فاهمني؟ عملت فلوس عن طريق الواتساب، هي اللي خلتني اتاهل ان انا اخش للمحتوى التعليمي. ازاي؟ الناس خلاص بقى، حسام انت شاطر في الحته دي وبتقدر تفهمنا المعلومه، طب ليه ما تعملش قناه؟ بدأوا هم اللي يشجعوك ان انت تدخل او تعمل قناه بمعنى اصح. بالظبط. انا عايز اقول لك تبقى على الساحه. انا عايز اقول لك ان انا بدايتي على الساحه كانت بمشكله. تمام. فاكر انت الجيف اواي اللي كانت بتتعمل، اللي هو شخص مثلا بيجمع مثلا قناه كبيره، بيجيب قناه كبيره ويجمع مجموعه من منشئين المحتوى الصغيرين، كل واحد يدفع 1000 جنيه، وبعد كده يعملوا زي جيف اواي على قناه كبيره، ويبدا كل واحد يحط في القنوات اللي هو قسم القنوات، يبدا يحط القنوات دي ويخش اشترك وشاهد ومش عارف ايه. أيوه. انا دخولي كان مع واحد من اسكندريه هنا، كان ناصب على ناس، والناس دي من دول بره مصر، والناس اللي من دول بره مصر بيثقوا في حسام بنسبه 100%. كويس. فكان حسام هو المتصدر لان هو يدفع الفلوس دي في الجيف اواي بدون ذكر اسم الشخص نفسه، لان هو الشخص نفسه خلاص ساب اليوتيوب من زمان، من ساعه ما حطيت عليه خالص ساب اليوتيوب تماما، ويمكن كمان ساب مصر. ماشي. عملت فيديو على قناه حسام عبد الله، الفيديو ده انا حذرته تقريبا بعديها ب3-4 ايام. ماشي. الاول اتكلمت بيني وبين الشخص ده، عايزين الفلوس بتاعت الناس، لا مفيش فلوس وانت مش عارف ايه وانت بتكلمني كده ليه، دخل معاك في القصه. ابتديت ان انا اعمل فيديو على القناه عندي، والله يا جماعه الوضع 1 2 3، وبعت الفيديو ده على الواتساب للناس اللي هي بقى بتثق في حسام عبد الله، شيروا الفيديو ده. انا عايز اقول لك ان الفيديو ده وصل تقريبا 40,000 مشاهده في هنقول مثلا من الظهر لحد العشاء. ما انت بتقول ان هو نصب على ناس كتير، اللي هو لازم ان هو يوصل للرقم ده. لازم ان هو الفيديو ده وصل ل 40,000 مشاهده من الظهر لحد العشاء. فابتدى شخص التاني اللي هو المتصدر التاني يكلمني، حسام احذف الفيديو وحق الناس هيرجع. طيب خلاص مش هنحذف الفيديو ده، ولكن في فيديو تاني هيتعمل عشان خاطر نقدر نوصل لحق الناس. ماشي. تمام. ابتديت ان انا اكلم الشخص اللي هو من اسكندريه ده، تاني الشخص التاني ده كان سوري. ماشي. ابتديت ان انا اكلم الشخص اللي من اسكندريه، والله فلان السوري بيقول لك اديني الفلوس بتاعت الناس، فلا لما اخلص حساباتي معاه. خلاص السوري مش ممانع، الاسكندراني ممانع، خلاص يبقى احنا نطلع السوري بره الحوار، نبدا نعمل فيديو ايه على الشخص الاسكندراني. تعالى لي بقى، تعالى لي واضرب تحت الحزام. بس المهم ان انا عملت الفيديو التاني، والله يا جماعه فلان الفلاني مش رافض ان هو يدينا الفلوس، ولكن فلان التاني رافض ان هو يدينا الفلوس. تمام. طبعا الفيديو بعد ما كان قال لي الشخص اللي هو الاسكندراني ده اللي عندك اعمله مش هتعرف تعمل حاجه، الفيديو طلع لانه برده كان معادي ناس تقيله بدون ذكر اسامي من القنوات الكبيره، فالفيديو طلع برده. ماشي. فابتدوا ان هم يكلموني، خلاص احذف الفيديو ده كمان والفلوس هتكون عندك مجرد ما تحذف الفيديو. خلينا متفقين ان احنا مجرد ما احذف الفيديو خلاص كده حق الناس راح. طيب لو حق الناس ما جاش، اللي يقدر يعمل فيديو واثنين يقدر يعمل الثالث والرابع والخامس. اكيد طبعا. بس انا دخولي على المنصه من البدايه كان A1 مشكله ان انا ما اظلمش حد، مش قصه مشكله ان انا ما اظلمش حد. منشئ المحتوى الصغير هو زيه، هو زيك، زيي، هو زي فلان، زي علان، كلنا بنتعلق في قشايه طبعا. فانا مش داخل ادفع 100 جنيه عشان خاطر يتنصب عليا، انا داخل ادفع 100 عشان ال100 دي ترجع لي 150. فلو انا هدفعها في حاجه هيتنصب عليا فيها، يبقى ما ادفعهاش احسن. مش عشان ال150 جنيه بيتي اولى بيها. الله ينور عليك. بس لان انا داخل ازود دخلي، مش داخل يتنصب عليا. صح. بس فهنا كانت النقطة اللي هو خلاص بقى أنا هركز في المحتوى التعليمي، هبدأ إن أنا أوعي الناس إزاي تقدر تكبر قنواتها. خلاص بقى سيبك من الجيف أواي لأن الكلام ده كله بلح وضحك على الدقون، وخلاص بقى يعني سيبك من إن شخص يقول لك تعالى وهخلي فلان يشترك. ما هو اللي بيشترك في القناة دي هو داخل عشان خاطر فلان اللي مدفوع له، قال له اشترك في القناة دي. هو مش هيفيدك. دي كانت قصة تبادل القنوات. فأنا زيك زي أي حد بدأ على المنصة، قصة التبادل كلنا وقعنا فيها، كلنا عملنا تبادل، كلنا أنا عملت تبادل على فكرة. استفدت بيه؟ لا. بس هي وهقول لك على حاجة، وكانت في ناس معايا والناس دي انت عارفها على فكرة. تمام. كانوا معايا في التبادل، وانا اللي بعد ما انا وقفت انا نصحتهم كمان ان هم يوقفوا. بالظبط. لان خلاص انت ممكن ان انت توصل لمرحلة معينة انت قناتك مش بيجي لها اصلا مشاهدات غير عن طريق التبادل. ده غير ان التبادل اصلا كارثه من الكوارث اللي ممكن تحصل في يوتيوب، لانها محطوطه تحت سياسه التفاعل الزائف. والله يا هشام انا عايز اقول لك على حاجه. انت لسه بتقول ايه دلوقتي؟ ان التبادل غلط. طبعا. تحت الفيديو ده
تحت هتلاقي الفيديو في ناس بتتبادل. هتلاقي في ناس بتتبادل. ايوه بيحصل والله فعلا صح، لا فعلا اللي بيحصل. طب تصدق قلت من ايه؟ بالله. والله العظيم انا في فيديو عملته من فتره اكيد انت عارفه، اللي هو النجاح على اليوتيوب بتبادل الاشتراك، وكنت طلعت اتكلمت فيه عن ان التبادل ما ينفعش يا جماعه، سواء ان انت بتتبادل مشاهدات، سواء ان انت بتتبادل اشتراكات، سواء ان انت بتشتغل VPN تمام وحطه مليون خط تحت كلمه VPN. الناس اللي بتتبادل العروض الاولى والساعات، كل ده انا كنت طالع بنصح يا جماعه لو سمحتوا بلاش الموضوع ده يا جماعه. الناس اللي بتكتب كومنتات تابعني وتابعك والمفروض كلنا نتابع بعضنا عشان كلنا نستفاد تحت الفيديو، لقيت ناس بيتبادلوا الاشتراك. نهاركم اسود ايه ده؟ انا عايز اقول لك على حاجه، الناس اللي بتعمل كده هم مش هتلاقيهم منشئين محتوى. يعني خش على اي كومنت من اللي انت بتتكلم عنهم دول، هتلاقيهم بيسرقوا فيديوهات من هنا وبيسرقوا فيديوهات من هنا وبيسرقوا فيديوهات من هنا. منشئ المحتوى اللي عايز ينجح ما يفكرش في تبادل، لان هو مش هيبقى عنده وقت ان هو يتبادل. وليه ما تقولش حاجه تانية؟ ليه ما تقولش حاجه تانية؟ ليه ما تقولش ان هو بدايته زي بدايتنا، ان احنا عملنا تبادل اشتراك بس هو لسه ما عندوش الوعي الكافي ماشي تمام معاك. ان هو ان التبادل غلط معاك. فاحنا لازم ان احنا نوصل. يعني في واحد من ضمن المتبادلين العتاوله تمام وانت عارفه كويس لا داعي لذكر اسمه، ده وقف تبادل على ايدي. يعني ده وقف تبادل من اللي انا كنت بعمله فيه في الكومنتات. وقف تبادل فعلا، ما اعرفش دلوقتي قناته وصلت لايه عشان ما افتيش تمام، ولكن وقف تبادل ليه؟ لانه حابب ان هو خلاص يمشي صح تمام. بس. فممكن منشئ المحتوى اللي بيعمل تبادل ما يكونش فاهم خطوره التبادل، بس الغلط انك تكمل بقى فيه. بالظبط يعني؟ مش غلط ان احنا نغلط طبعا، ولكن الغلط ان احنا نكابر ونقول لا احنا ماشيين صح. هي دي الفكره. مظبوط. تمام. طيب بمناسبه بقى موضوع التبادل، دلوقتي منشئ المحتوى اللي كان بيعمل تبادل على قناته خلاص اخذ الخطوه ان هو انا هوقف تبادل الاشتراك وهوقف كل العك اللي انا كنت بعمله ده. ماشي. هل تنصحه ان هو يبدا على قناه جديده ولا يبدا يشتغل على نفس قناته عادي خالص بس بدون تبادل اشتراك؟ والله بص خلينا متفقين على حسب منشئ المحتوى ده عاكك في القناه قد ايه. يعني في منشئين محتوى الاحصائيه بتاعت القناه بتاعته تقول له لا روح اعمل قناه جديده انت هتنجح فيها اسرع. مظبوط. وفي منشئ محتوى تاني هو لو قدر ان هو يكمل على القناه ماشي باستراتيجيه صحيحه هيقدر ينجح. اكيد. فدي بتبقى على حسب عقليه الشخص اللي قدامك وحسب احصائيه الشخص اللي قدامك، لان الكلام ده مش قاعده كلنا بنمشي عليها، حسب ما القناه تقول له. لكل قاعده شواذ. فخلينا متفقين ان الكلام اللي احنا بنقوله ينفع على قناه ممكن ما ينفعش على الثانيه، ينفع على شخصيه عقليه ممكن ما ينفعش على الثانيه. فهي دي الفكره. مظبوط. بس فتابع احصائيه قناتك باستمرار عشان خاطر تقدر تعرف انت ماشي صح ولا ماشي غلط. انا بنزل الفيديو في اول 24 ساعه، انا لو ما حللتش الفيديو ده هينجح ولا لا ابقى انا مش منشئ محتوى ناجح. خصوصا ان انا عايز اقول لك على حاجه، موضوع ان انت عدم متابعه احصائياتك ممكن ان هو يدمر نفسك، يعني انت تدمر نفسك من خلاله ويدمر لك كمان قناتك. لان في حاجه برضو منشئ المحتوى مش بيكون مدركها، ان انت ممكن دلوقتي تكون قاعد في حالك عادي جدا مفيش اي مشاكل خالص، وتلاقي حد عايز يأذيك في قناتك لغرض ان هو غيران منك او لغرض ان انت احسن منه، يروح شاري لك مشاهدات على قناتك، والله يروح شاري لك اشتراكات او شاري لك ارباح على قناتك. بتحصل. انا بدايه ما عرفت بيوسف تمام كان حد شاري لي مشاهدات على قناتي بس اشترى لي مشاهدات ربحيه. تمام. انا بص انا عملت غلطتين في ناس في هتقول القناه لك بتاعتي. ارباعي زادت. ايوه يا رب. انا عملت غلطتين في القناه بتاعتي، عملت تبادل الاشتراك تمام وعملت تغيير محتوى زي ما قلت في الفيديو بتاعك. تمام. عمري ما اشتريت مشتركين وعمري ما اشتريت مشاهدات. تمام. غير مره واحده لاجل ان انا اجرب وكنت قافل الربح على الفيديو. ماشي كلام تمام. وطلعت عملت اتكلمت على فكره عن الموضوع ده وهسيب لكم الفيديو في حرف الاي يا اما في شاشه النهايه تقدر ان انت تروح تتفرج عليه. تمام. كانت بدايه معرفتي بيوسف كان حد كان شاري لي مشاهدات على قناتي، ببص على الRPM بتاعي الارباح لكل 1000 مشاهده اللي هو يوم ما بيوصل ل$1 بنبقى احنا بنزغرط لقيته $50. طبعا اليوتيوب اياميها كان بيطلع الاشهار اللي هي تم عرض اعلانات محدوده على قناه على فيديو واحد او اكتر من فيديوهاتك بسبب نقرات غير صالحه. انا عايز اقول لك ان بسبب الكارثه دي الاعلانات فضلت محكوبه على القناه بتاعتي لمده 3 شهور. في اعلانات بتظهر بس مفيش ارباح بتدخل. تمام. ودي كانت برضو البدايه معايا ان انا احب ان انا ادخل اتعمق في المحتوى التعليمي. فلازم على اي واحد منشئ محتوى ان هو يتابع احصائيات قناته، سواء انت قناتك مفعل عليها الربح او غير مفعل عليها الربح. تعرف مصادر زياراتك بشكل كويس جدا، تعرف مصادر ارباحك بشكل كويس جدا، وتبعد عن كل العك اللي احنا اتكلمنا فيه من شويه ده عشان تقدر انك تنجح على المنصه دي. دي حقيقه كلام جميل.
السؤال العالمي. السؤال العالمي، مين اكتر حد انت تابعته في بدايتك على منصة اليوتيوب، سواء وانت في المحتوى التعليمي او قبل ما تقرر انك تدخل المحتوى التعليمي؟ طيب بص، خلينا متفقين ان من منشئين المحتوى التعليمي الخفاف قوي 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 على قلبي هو استاذ ايمن صفوت. ليه؟ الراجل ده بص انا ليه؟ هقول لك ليه. مفيش تعامل ما بينه وما بينه، بس انا بعزه جدا. هقول لك ليه. كون ان انا ابقى منشئ محتوى تعليمي ولكن احب الخير لغيري واحفز الناس اللي لسه داخله او اللي موجوده في المجال وانا شايف ان هم كويسين، دي حاجه كويسه، والنقطه دي ما تلاقيهاش في ناس كتير خالص. يعني في منشئين محتوى تعليمي تانيين هو مش عايزك تنجح، او بمعنى اصح هو ممكن يكون مهمشك. انت ممكن تكون بتخش مثلا تعلق له عادي، بتحفزه، شايف ان هو عمل حاجه كويسه فبتحفزه. هو لا، هو مش هيرد لك اللقطه دي. ليه؟ هو هيحس ان هو بيديك قيمه. لا، هو انا القيمه باخدها من محتوايا، باخدها من نفسي، من ذاتي، من نفسي. مش مستنيك ان انت تيجي تعلق لي عشان تديني قيمتي، ولكن كون ان احنا بنحترم بعض في المحتوى بتاعنا دي حاجه كويسه طبعا. يعني وهو ده الهدف من المحتوى التعليمي اللي يفرق عن المحتوى التافه. المحتوى التافه انت ممكن تلاقي 2 محتوياتهم تافهه او 2 محتوياتهم بلا قيمه، طالعين بيشتموا في بعضيهم وطالعين بيفضحوا بعضيهم وطالعين بيعملوا حاجات يعني اللهم احفظنا كلنا منها. هو احنا مش هنتطلق؟ انت المحتوى التعليمي انت ممكن تلاقي حد مثلا في الكومنتات، على فكره انا يعني متفاهم جدا ان ممكن حد يكون بيفهم مني انا كهشام وما بيفهمش من حسام، او العكس يكون بيفهم من حسام وما بيفهمش من هشام، ده طبيعي. لكن ممكن انت تلاقي حد في الكومنتات بيسخنك على منشئ محتوى تاني في نفس مجالك. خلينا متفقين ان المشاهد دايما عايز الليله سخنه. ممكن يكون بيخش، بس ده مش احنا. ما هو مش احنا مش انا وانت كحسام. انا بتكلم على المشاهد اللي بيتفرج عليك. أيوة. هو عايز يكسب حسام، وفي نفس الوقت عايز يكسب هشام، وفي نفس الوقت عايز يكسب يوسف، وفي نفس الوقت عايز يكسب رؤية، وفي نفس الوقت عايز يكسب علامة استفهام. مش عيب، فاهمني؟ مش عيب. لا، ما هو بيعمل ايه بقى؟ بس من غير ما تسخن. هو بيعمل ايه؟ بيخش الحق ده هشام منزل عليك كذا، الحق ده حسام منزل عليك كذا، الحق ده يوسف بيقول مش عارف ايه. وفي الاخر انت لو انت شخص مش واعي هتسخن على حسام هيسخن عليك، هنطلع نشتم في بعض. هو بالنسبه له بيس، هو قاعد في الاخر بيتفرج عليك، ابليس بيسقف له. وهو ده اللي احنا بنتكلم فيه، ان المحتوى التعليمي ده مش كده خالص. يعني انا بدون ذكر اسامي وبدون اي حاجه، انا افتكر بوست لحد ما حد يعني بكن له كل احترام وتقدير في المحتوى التعليمي. بص والله يا هشام معلش مع قطع كلامك، انا طلعت انتقدت ناس في المحتوى التعليمي باساميهم وليهم فيديوهات عندي على القناه، ولكن انا بكن للناس دي كل احترام وتقدير. حسام عبد الله، انت ممكن ان انت تطلع تنتقد هشام، وهشام يطلع ينتقد رؤيه للمعلومات، ورؤيه للمعلومات يطلع ينتقد يوسف. كل الكلام ده مفيش مشكله. ممكن ان احنا ننتقد الفكره، او ممكن ان احنا ننتقد في داخل يعني محتوانا، في داخل المحتوى بس. لكن احنا كاشخاص احنا مفيش مشاكل ما بيننا وما بين بعضينا خالص. احنا 2 محتوى تعليمي قاعدين مع بعض بس. هي دي كل الفكره. لكن بقى الناس اللي ما عندهاش وعي تقول ده ساخن على ده، او ده بيسخن على ده. طب لا، هو الموضوع مش كده. احنا مش في حرب، احنا كلنا مش في حرب. انا ممكن اطلع انتقد الفكره عادي او انتقد الفيديو عادي، ولكن انا ممكن اكون بتكلم على الشخص عادي بدون ما يكون في اي مشكله. بص، الناس مش فاهمه ان في حاجه اسمها التعاون. ما هو التعاون اهو. بالظبط. التعاون اللي احنا بنتكلم عليه ده اللي بيبقى بينك وبين منشئ محتوى تاني بيقدم نفس المحتوى بتاعك، مش التعاون مع اي حد وخلاص. لان انا بشوف شخصيات تيجي تقول لك انا عايز اتعاون معاك في فيديو. طب انت محتواك ايه؟ تلاقي مثلا محتوى كوميديا. طب انا محتوى تعليمي يا عم، انا مالي؟ يعني الناس اللي بتتفرج عليك هي ناس عقليات صغيره او اطفال صغيره بيتفرجوا، فهم عمرهم ما هيستوعبوا اللي انا بقوله. مظبوط. فانا مش هستفيد حاجه، فمعلش سوري انا مش هينفع ان انا اعمل معاك الكلام ده. لا، هو تلاقيه داخل بيشتمك او بيعمل لك اكونت فيك وبيشتمك فيه، زي الشخصيه اللي كان عندها تقريبا بتاع 60-70 سنه اللي دخل قبل كده قال لي انا عايز اتعاون معاك، ولما انا رفضت تعاون عمل اكونت فيك خالص وبدا يخش يشتم في الكومنتات. ولما كشفته وقلت له على فكره انت عملت كذا كذا كذا، رجع ناقر. طب ليه؟ انت مش صغير على اللي انت بتعمله ده. هنا هقول لك على حاجه، هنرجع برضو للنقطه، يمكن هو مش موضوع الحلقه، بس هنا ما ينفعش ان احنا نتكلم على السن. ليه؟ لان يا فرحتي انت سنك كبير بس انت اهبل. انا اقول لك على حاجه تمام. انا عايز اقول لك ان انا بدعم ناس ممكن يكون عندها 15-16 سنه والله العظيم، بس بيقدموا قيمه في المحتوى. منهم
ناس احيانا اشتغلت معايا لفتره ما كانوا بيعملوا لي صور مصغره، اقسم بالله لو كان شغله معايا مثلا في الاسبوع ب 700 800 جنيه انا كنت ممكن احولهم له 1000. طب ليه كده يا استاذ حسام؟ ده في زياده. اقول له لا، الباقي ده ليك. فاهمني؟ يجي ساعه العيد اقوم احول له العيديه بتاعته. طب ليه كده يا استاذ حسام؟ اقول له لا، اصل انا بحب الناس المجتهده. طول ما انت مجتهد هتلاقيني في ظهرك. هتلاقيني في ظهرك. ما هم عمرك ما هتكون مجتهد وهتلجأ لحد فينا ومش هتلاقيه معاك. معلش ايا كان الزياده اللي انت هتاخدها مني، لا هي هتبني لي فيلا ولا هي هتبني لك انت كمان قصر خالص. هي كل الحكايه ان انا حفزتك فانت خدت باور واشتغلت، وفي نفس الوقت انا خدت منك قيمه اعلى. ما هو انت هتشتغل وهتدي، فانا هاخد منك قيمه اعلى، فيبقى انا نفس الكلام مستفيد. صح. هو انا لما عملت في شهر رمضان المسابقه اللي انا عملتها على القناه تقريبا كده لو حسبناها كتوتال اضرب 250، مش هنقول في 30 ماشي، الهديه كانت قيمتها 250 جنيه ماشي. مش كل الناس تعرف لان في ناس ما فازتش. لو جينا اتكلمنا ان كل يوم اقل عدد كسب من 2 ل 3، اضرب كده هنقول متوسط 2 في 250 يعني 500 في 30 بكام؟ برقم. هل انا كنت مجبر ان انا ادفع الرقم ده لا. عشان خاطر اقدر احفز الناس ان هي تتابع القناه؟ انت كده عملت شبه حاجه ان انت عملت زي اعلان ممول بالظبط لقناتك، بس استغلته باسلوب غير الاعلان الممول. بص انا عايز اقول لك على حاجه، في ناس اللي راح لها الفلوس دي كانت فعلا الفلوس دي محتاجاها، وكان رزقها ان الفلوس دي تروح لها في التوقيت ده بالطريقه دي، مش زكاه مني. هو الشخص كسب، هو الشخص جاوب صح فكسب. بالظبط، هي دي الفكره. ده الفرق بين ان انت بتطلع زكاه ماشي، وده الفرق بين ان انت بتدي للشخص حاجه ولكن بطريقه مختلفه. فهي دي الفكره، عقليتك وتفكيرك في الحاجه وانت بتعملها لازم تكون مختلفه، ولازم تكون باصص اللي قدامك هو هياخد الحاجه دي ازاي. فاهمني؟ يعني في ناس لو انت كنت رحت عرضت عليهم ان انت فعلا تديهم الحاجه دي كانوا هيقولوا لك لا، او هيستكبروها، هيحسوا ان انت بتقلل منهم. ولكن لما يجي ياخدها عن طريق جايزه هو الموضوع بالنسبه له خلاص، هو بيس كده، الموضوع قشطه بالنسبه له عادي. وانا كحسام عبد الله انا عايز اقول لك ان انا من اكتر الشهور ربحيا، من اكتر الشهور مشاهده، من اكتر الشهور تفاعل على قناه حسام عبد الله ماشي. يعني انا كحسام انا مستفيد بنسبه 1,000,000%. انا ما خسرتش، انا ما خسرتش. ما انا بقول لك انت كانك عملت اعلان ممول لقناتك بس باسلوب تاني. بس يبقى احنا كده نيجي من النقطه دي نقول للناس اللي بتفكر تعمل اعلان ممول، او نقول للناس اللي بتفكر تروح تشتري مشاهدات او تروح تشتري مشتركين او تروح تدفع فلوس لفلان عشان خاطر يرفع لها منتدى، او تروح تدفع لفلان عشان يعمل لها فيديو يتكلم عنهم فيه. لا يا باشا، انت تقدر تعمل مسابقه داخل القناه بتاعتك وتقدر تحفز فيها الناس ان هم يشتركوا في المسابقه دي عشان خاطر يقدروا يكسبوا. على فكره انت هتكسب وهم هيكسبوا. اشتراك الناس ما كانش في اليوتيوب بس، اشتراك الناس كان في اليوتيوب والانستا والفيس. يبقى انا كده انا كسبت في ال3 منصات. فهمتني؟ فهي النقطة دي كان في ناس كتير معترض عليها في البداية، ولكن لما شافت النتيجة بقت تطلع تتكلم عنها في فيديوهات. الموضوع ده مش يعني والله العظيم بجد، الموضوع ده لو انت فكرت فيها ماديا هتقول ايه يا عم المتخلف ده اللي بيضيع فلوسه في الهواء، انما لو فكرت فيها علميا لا انت صح. مظبوط، والله العظيم انت صح. زي كده الناس اللي بتعمل هنقول براند ماشي، واحد بيعمل براند وقبل ما يعمل البراند ده بيحاول ان هو يروج له، عمل حملات اعلانيه كبيره جدا. في شركات تانية ناجحه ملهاش هنقول اعلانات، يعني في الاجهزه عموما، مجال الاجهزه بقى اللي انا فيه، في شركات طلعت ونجحت باسعارها. ليه؟ لان هو اداك قيمه وفي نفس الوقت قلل التكلفه. بدل ما يصرف اعلانات في الهواء ويجيب فنان مش عارف مين ويجيب مش عارف مين يعمل لك الاعلان، لا هو اداك قيمه بس بسعر قليل. هو اداك القيمه بسعر قليل، فانت لما جيت جربت المنتج انت بقيت بالنسبه له انت الاعلان الممول بتاعه، انت اعلان على الارض، انت اعلان على الارض. ايه ده؟ انت ايه اللي عندك ده؟ ايه رايك فيه؟ لا ده تحفه، شاريه منين؟ شاريه من كذا. وطبعا ده بيجيب ده بيجيب ده بيجيب ده. بالظبط، هي دي الفكره، ان انت لازما قبل ما تعمل الحاجه تفكر للي قدام، ما تعملش الحاجه وانت مغمض خالص. بس طيب اي واحد منشئ محتوى بادئ على منصه اليوتيوب تنصحه في الاول يبدا ازاي؟ طيب ويبدا صح ازاي؟ وهل المعدات تفرق ولا ما تفرقش؟ هتفرق. تعال بقول لك ازاي. ملايه سرير
اقسم انت محترف فيها دي. والله ما بهزر، اقسم بالله ناس محترفين مونتاج ما كانوش متخيلين الكواليتي اللي انا بطلعه ده من ملاية سرير لحد الان انا مخليها جنبي وانا بصور، فاهمني؟ ومخلي المايك جنبي وانا بصور، عارف ليه؟ عشان لما اجي ابص جنبي كده تبقى دي كنت فين وبقيت فين. انا عايز اقول لك ان السيت اب اللي عندي ده كله انا ما دفعتش جنيه من جيبي، القناه هي اللي صرفت على نفسها، القناه اللي صرف على نفسها. والحمد لله الحمد لله انا قادر ان انا اعمل كده واصرف، ماشي؟ مش هنقول ببذخ، لا، اصرف براحتي، اعمل كل اللي انا نفسي فيه، وانا مطمن ان الحمد لله ربنا هيكرمني. ليه؟ لان انا براعي ربنا في اللي بيتفرج عليا، براعي ربنا في كل شخص داخل اعمل له خدمه، براعي ربنا في كل شخص بيتعامل معايا، براعي ربنا في كل معلومه بقولها لك. فهي دي الفكره. فلما اجي ابص هنا على الحاجه اللي قدامي دي وابص هنا على المعدات اللي قدامي، لا انا كنت فين وبقيت فين. فانا لسه قدامي ان انا اوصل للاحسن من كده، اوصل للاحسن من كده، اللي هو بدل ما يكون قدامي مايك هايبر اكس، لا يكون قدامي اعلى المايكات. بدل ما يكون قدامي كاميرا هيد فيجن يبقى قدامي كاميرا واثنين وثلاثه. بدل ما يكون قدامي هو سيت اب واحد اللي بصور عليه، لا يبقى قدامي سيت اب واثنين وثلاثه. ده كله من المحتوى. كون ان انا بصرف على المحتوى، انا مش راجل هنقول بقى ايه برمي فلوسي في الارض، لا، انت كل ما بتصرف على المعدات كل ما هتديك. انا بدايتي كانت بموبايل اهو بص كده، بص اهو بص لحد الان الموبايل ده انا شلت على الموبايل ده هنقول مثلا 5 6 7 موبايلات، ولكن الموبايل ده عمري في حياتي ما افرط فيه. ليه؟ لانه انت بدات بيه. وعلى فكره هي دي بدايتك. الكاميرا بتاعته ما كانتش A1، يعني في موبايلات دلوقتي اعلى بكتير والكاميرا بتاعتها توب التوب. هنقول ان لحد العيال الصغيره دلوقتي شايلين موبايلات. طبعا مفيش حد مش شايل موبايل. فانت عايز تبدا على اليوتيوب، كله شايل موبايل بالظبط. انت عايز تبدا على اليوتيوب، ما تفكرش ان انت تستنى الكاميرا، ما تفكرش ان انت تستنى السيت اب، ما تفكرش ان انت تستنى المايك. لا يا باشا، مايك التليفون، والله العظيم كنت بجيب مايك التليفون واقطع منه السماعات دي عشان خاطر ايه يكون الصوت موجود، واسيب اللي هو البتاع بتاعت الصوت المايك، واسيبه واربطه في الكاميرا في الموبايل اللي قدامي في الاستند. وعايز اقول لك ان انا بص كنت ممكن اقعد اصور ساعتين وهي اصلا الكاميرا مش شغاله. حصلت معايا الموبايل فين مساحه، حصلت معايا كتير. الموبايل فين مساحه. اقسم لك بالله انا مره بدون قطع كلامك، انا مره صورت 4 فيديوهات. المفروض ان انا خلصت فيديو، دخلت على الثاني، دخلت على الثالث، دخلت على الرابع، واكتشفت في الاخر ان الOBS مش شغال. انت لو ما وقعتش في الكلام ده انت مش هتنجح اصلا. انت بتتعلم من اخطائك دايما. انا دايما كنت اعمل ايه؟ ملايه السرير، انا عيالي بناتي الصغيرين الله يبارك لك، انا اول ما بدات كان معايا لسه روضه دي كانت حاجه قد كده، كانت بتجري جنبي، فاهمني؟ فكده كده روضه كانت بتنام معايا في الاوضه. فالطبيعي ان اوضه الاطفال دي هي اوضه خلاص، هي خلاص فيها سريرين ودلاب وكل حاجه تمام موجوده، ولكن ما حدش بينام فيها. فبقيت اعمل ايه؟ ملايه سرير خضراء، ماشي، اعلقها على دولاب الاطفال، واجي بقى في برنامج المونتاج. انا اشتغلت بكتير ماستر ابو علامه مائيه، يعني انت متخيل انا جبتها من تحت الصفر. باشا انا بادئ في سنه 2020، انا كنت شغال بلاب من 2009 يا حبيبي. انت لو عايز تشوف البدايه بتاعتي، انا في فيديو على القناه عندي اسمه استوديو تصوير بملايه سرير. ايوه يا عم، فاهمني؟ الفيديو ده اللي انا عرفتك منه والله العظيم. الفيديو ده اللي انا عرفتك. انت متخيل ان انا الملايه بعزلها كانها كروما وهي ما كانتش كروما، لدرجه ان انا ما كانش معايا فلوس اشتري الكروما. يعني شفت لدرجه ايه الكروما بكام؟ ما كانش معايا فلوس اشتري الكروما، كنت مستغلي ثمن الكروما. كنت اقول لا، بدل ما اروح اشتري كروما، لا انا اخلي الفلوس دي لبنتي لبيتي للكلام ده كله. على فكره انا يعني هنقول ماديا من عيله ميسوره، ماشي تمام، او هنقول الحمد لله مكفين دنيتنا، تمام. ولكن انا ما بعتمدش تماما على اهلي، اعتمادي الكلي على نفسي. لو جينا بصينا لبداياتي خالص بقى ايام الجامعه، انا ابويا كان رافض ان انا اشتغل. انا كنت بقول لابويا انا رايح الجامعه، وكنت بروح اشتغل في فندق هاوس كيبن، كنت بروح اشتغل ويتر، كنت بروح اشتغل الناس اللي هم بيعدوا في المحلات، يقول لك برفان يا بيه، والبرفان بيثبت 18 ساعه في ايدك.
والاقسم بالله ما سبت حاجه ما اشتغلتها، والحمد لله كل حاجه اشتغلت فيها كنت بوصل للاي 1 فيها، فاهمني؟ عشان انت حابب ان انت توصل، وفي نفس الوقت انت عايز تبقى معتمد اعتماد قبل كلي ما على اخش نفسك. اليوتيوب، قبل ما اخش اليوتيوب او قبل ما اخش بقناه خليك فورمه، انا عايز اقول لك ان انا قبل ما ابدا اصلا على اليوتيوب خالص، او قبل ما ابدا البيرسونال ترينر، انا اشتغلت شغلانات كتير جدا. لك ان تتخيل ان انا بعد ما اتجوزت اشتغلت في شركه بتاع تقييم عقاري، شركه مشهوره جدا. حكيت لي الموضوع ده والله قبل العظيم اقسم بالله انا قعدت في الشركه دي. اول ما رحت الشركه دي انا كنت رايح بواسطه، ماشي. لك ان تتخيل انت داخل شركه، الشركه دي هنقول A1 في التقييم العقاري بدون ذكر اسمها، وكان قدامك اسبوع تثبت نفسك. انا عايز اقول لك ان في ظرف الاسبوع ده انا كنت ماسك الشركه، يعني هنقول قلبا على عقلا، او مش عارف بتقال ازاي. وقعدت في الشركه دي يا دوب بس قبضت اول مرتب وقلت لها انا مش لاحق. ليه؟ نرجع لنقطه ان احنا الواحد بيراعي ربنا في كل جنيه بيخش. اكيد. فهي النقطه دي بقى اللي بنتكلم فيها. الشركه دي كان في شغل فيها شمال، فعشان كده ما رضيتش اكمل فيها. دخلت بعد كده مجال الموبايلات، كنت ماسك توكيل اوبو، والحمد لله انا عايز اقول لك ان كنت A1 فيه. بعد كده ابتديت ان انا اخش في قصه المعرض عندي، وان انا افضل شغال في المعرض. خلاص، هل دخل المعرض هيكفي بقى مصاريفك والولاده والبامبرز واللبن ومش عارف ايه والكلام ده كله؟ خالص. بدات ان انا اخش في قصه ان هو بعد ما جت كورونا غيرت بقى الوضع خالص. انت كده كده في المعرض بتقفل الساعه 5، فانت عايز بقى تعمل حاجه تانية، فدخلنا في اليوتيوب. بمناسبه الحته بقى اللي انت قلتها، عشان دي احنا لازم نديها نصيحه لمنشئين المحتوى. ايه هي الحته؟ إيه؟ لازم الواحد يراعي ربنا في كل قرش هو بياخده. اساسي. حلو. خليني اقول لك حاجه بقى هنا، يا اللي بتشتغل VPN وبيروحوا بيشتروا ارباح، ان انت شغلك بالVPN ده حرام. ليه حرام؟ لان انت كده انت بتسرق المعلن اللي هو بيدفع فلوس وبيحاول ان هو يروج للمنتج بتاعه عشان تعود له قيمه، انت بتسرقه. خلينا نجيبها بطريقه تانية. انت عايز تعمل اعلان ممول، ماشي؟ فانت رايح تعمل اعلان ممول ب1000 جنيه، فانت عايز كل نقره تجيلك على الاعلان الممول انت تستفيد بيها كمشاهده او تستفيد بيها كاشتراك داخل القناه عندك. طيب خلينا متفقين ان انت كشخص عملت اعلان ممول، انت اوريدي بتظهر للناس داخل فيديوهات ناس تانية. تمام. لو الشخص ده نقر من باب ان هو ياخد فلوس، هو كده كلفك انت فلوس، وفي نفس الوقت انت ما استفدتش. بس ما هو انت كده اهو، انت نفس انت كده سرقتني. بس هي الموضوع بيزك قوي. انا كده اهو سرقتك، فاهمني؟ زي ما انت بتروح تسرق، فهي نفس الفكره. لو لفتها هتلاقي نفسك انت في الاخر خسران. ده غير كل الكلام ده، غير بقى ان انت بتسرق المعلن، وغير ان الفلوس دي اصلا ممكن ان هي تكون فلوس حرام، او مش ممكن، ده يعني ده 100% شهور هي فلوس حرام. كده انت بتدمر اصلا قناتك. تصدق وتؤمن بيها؟ لا اله الا الله. انا عايز اقول لك ان في المجال بتاعنا ده، انا في ناس بدات عندها 16 17 سنه عملوا ملايين الملايين في السنه اللي فاتت دي. مش هقول لك بقى من كام سنه، السنه اللي فاتت. شغل بقى البشره، شغل الكوره، شغل مش عارف ايه، عملوا ملايين. اقسم بالله الناس كانت بتيجي تقول لي عيال صغيره عملوا ملايين وانت خليك قاعد تتفرج. كنت اقول لهم لا، انا اقعد اتفرج بشرف، بس انا شغلي شرعي، اقعد اتفرج بشرف، شغلي مش شمال. فلوس اصرفها على عيالي او اصرفها على تعب عيالي، او ما هو في الاول والاخر الحرام اخرته وحشه. بس الناس ما بتفهمش كده. وخليني اقول لك برضو على حاجه اللي بيخلي ان منشئ المحتوى يلجأ لحاجه شبه كده، ان هو بيبقى داخل منصه اليوتيوب بيبقى خلاص فاكر ان هو من اول فيديو هيرفعه هيلاقي الفلوس بقى نازله عليه كده زي الرز. لا، هو الموضوع مش كده اطلاقا. اضحكك في ناس مجرد ما بتعمل لهم الجوجل ادسنس وتلاقي رساله تحقيق الارباح جات لهم، هي يا استاذ حسام راح اقبض امتى؟ لا، جهز الشوال. يا جدعان اقسم بالله ما كده هو الموضوع. لو كده كانت الدنيا كلها عملت يوتيوب. الفكره الموضوع محتاج بمعنى اصح ان انت لازم انك تتعب عشان تلاقي مقابل تعبك ده ارباح. بالظبط. زي كانك انت بالظبط كده انت فاتح محل، وسط المحل بتاعك ده في محلات كتيره جدا، وليكن مثلا بتبيع نفس المنتج بتاعك او نفس الكارير بتاعك في المحل ده، الناس فاتحه جنبك، بس الناس عندهم عاملين اسم، الناس عاملين منتجات كويسه، الناس عندهم حاجات بيعرفوا يقدموا قيمه فيها. فانت بقى حاول ان انت تشتغل عشان توصل للناس دي، ساعتها الناس هتعرفك، وكمان هتبني ما بين المحلات اللي جنبك هتبني معاهم زبائن مشتركه. هو نفس الموضوع. لكن مفيش حاجه اسمها ان انت من اول فيديو ترفعه انا مش بحقق ربح. مش هتحقق ربح. نرجع للنقطه دي زي ما انت بتقول كده. خلينا نقول مثلا شارع عبد العزيز، مش كله اجهزه، كله اجهزه كهربائيه، موبايلات، كلهم يعني ما تلاقيش مثلا فلان منافسن على فلان عشان الزبون دخل عنده ما دخلش عندي. هي دي الفكره. انت بتعمل اللي عليك وبتبدا تروج لنفسك بالطريقه الصح عشان خاطر ربنا يكرمك.
مظبوط. ممكن يكون الفيديو اللي انت بتعمله وانت متضرر وشايف ان الفيديو ده هو مش كويس، هو ممكن يكون الفيديو ده نقطة تحول بالنسبة لك. تصدق وتؤمن بايه؟ بالله والله العظيم ثلاثة، انا اكتر في اول قناتي طبعا اكتر فيديوهات انا عملتها وانا ما كنتش عامل لها اي حساب ومش مجهز لها سكريبت ومش عامل حساب اصلا للفيديو، الفيديوهات دي اللي جابت مشاهدات. انا عايز اقول لك ان في فيديو على القناة عندي انا كنت بعمله في شهر رمضان قبل الفطار ب3 دقايق. الفيديو ده كان بتاع الواتساب، دلوقتي تقريبا جايب 460 الف مشاهده. ما اقول لك على حاجه بقى، الفيديو اللي حذفه لي اليوتيوب اللي هو بتاع الواتساب برضو تمام، بسبب ان انا كنت بتكلم عن حاجه واكتشفت بعد كده ان هي مخالفه. الفيديو ده انا كنت عامله برضو في شهر رمضان وكنت بصوره قبل الفطار، والفيديو ده انا اكتشفت ان هو يعني قعد تقريبا يومين على القناه، مش عارف 200 مشاهده ولا ايه. بعد كده يوميا بقى بيجيب لي 1000 مشاهده بالظبط. بدا ان هو يرفع. طب يا جدعان انا الفيديو ده انا مش عامل له اصلا حساب، ده الفيديو ده انا عامله في فتره اصلا انا كنت منقطع فيها عن القناه وعامل الفيديو ده حشو. الفيديو ده كان كله على بعضه كان 5 دقايق. يبقى احنا نيجي نقول للناس دلوقتي انت دايما بتعمل اللي عليك وبتسيب التوفيق ده بتاع ربنا. يعني ربنا ما بيضيعش تعب حد، بس خليك لما تيجي تعمل الحاجه اعملها بضمير، مش تعملها تقضيه واجب، لان تقضيه الواجب هو ربنا شايفك، يعني ربنا مطلع بقى، عارف انت اللي هو ايه. انا بعمل فيديوهات يا عم وما بنجحش، لا انت بتحشي، مش كلمه حشو اللي انت لسه قايلها، لا انت هنا كنت منقطع فعايز تعمل الفيديو عشان تكمل، عايز تدي لنفسك دافع. لا في ناس تانية بتعمل فيديو من باب الفيديو بس، ففيديو من باب الفيديو دي انسى ان انت تنجح على المنصه. ايه رايك في تحديثات اليوتيوب؟ والله بص انا عايز اقول لك ان في تحديثات حلوه جدا وفي عك بيحصل. يعني خلينا متفقين ان كل منصه فيها الحلو وفيها الوحش. منصه اليوتيوب التحديث الاخير بتاع الشورتس هو من احسن التحديثات اللي ممكن نتكلم عنها في الفتره اللي جايه، لان بالفعل بدا يشتغل وبدانا نشوف نتيجته داخل فيديوهاتنا، فاهمني؟ فانت هنا تقدر تلعب على العامل ده. ايه بقى؟ انا كشخص بيقدم محتوى تعليمي اقدر اعمل فيديو معاك الشورتس دلوقتي حتى 3 دقايق يا جدع، ده انت تقدر تعمل فيديو تعريفي لنفسك. مظبوط. فاهمني؟ فانت هنا 3 دقايق معاك الوقت اللي انت تقدر تتكلم فيه. 3 دقايق كفايه جدا. اطلع اتكلم انا فلان الفلاني بعمل كذا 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 كذا، خليك واثق من نفسك. ما هو معلش طول ما انت مش واثق من نفسك عمرك ما هتقنع المشاهد بيك. زي كده الشخصيه اللي دخلت لك ودخلت لي هي مش مقتنعه بنفسها، هتقنع المشاهد بنفسها ازاي؟ لازم اهم حاجه في المجال ده انك تؤمن بالحاجه اللي انت بتقدمها بالظبط وبنفسك، لكن ما يكونش عندك الاحساس او عندك الحاجه اللي بتقول لك من جواك اصل انا فاشل. انا فاشل. طب ما انت فاشل، هتقنعنا احنا بيك ازاي؟ هتقنع المشاهد اللي بيتفرج عليك ازاي؟ واحد فاشل حد هيتفرج عليه؟ ما حدش هيتفرج عليه. خلينا متفقين ان دايما البني ادم بيحب يتفرج على الشخصيه اللي تديله دافع لقدام، واللي ممكن ياخد الشخصيه دي قدوه. انت دلوقتي لو شايف ان احنا مش قدوه ليك مش تقعد لحد اللحظه دي. لو انت بتتفرج علينا لحد اللحظه دي اكتب تحت في التعليقات ان انت وصلت معانا للنقطه دي. هي دي الفكره بقى، هي دي الفكره، ان انا بكلم الشخص اللي قدامي وانا واثق من نفسي، واثق من كل دقيقه بعملها لك في الفيديو ده ايا كان مده الفيديو، ان انا بديك معلومه في داخل الفيديو ده. انا مش بطول الفيديو خلاص عشان خاطر لو انا طولت مده الفيديو والسلام هوقع في الاخر متوسط نسبه المشاهده بتاعتي، لان كل شخص هيخش مش هيستفيد مني هيطلع، اليوتيوب مش هيقترح الفيديو تاني، يبقى انا موتت الفيديو بنفسي. وده اللي الناس برضو مش فاهماه، وخصوصا منشئين المحتوى المبتدئين، ان اليوتيوب عامل اساسي من عوامل اقتراح الفيديوهات، عامل من العوامل لاقتراح الفيديو ان هو بيشوف متوسط مده المشاهده بتاعت الفيديو ده قد ايه. عشان كده احنا دايما بننصحك ان انت لو هتعمل فيديو طويل لازم الفيديو من الاول للاخر يبقى مليان معلومات، وتحاول انك تربط كل الدقائق ببعضها عشان تبقى من خلال المشاهد او من خلال مشاهده المشاهد ليك ان هو بيتفرج على الفيديو انت بتسرد له قصه. طيب انا هقول لك على حاجه بره المحتوى خالص، ولكن دي فعلا كانت صح. انا كان عندي اعتراض عليها اول ما سمعتها في البدايه خالص. ليه؟ ايه بقى؟ كنت شغال في محل موبايلات، محل اوبو، ماشي، والمحل ده بسم الله ما شاء الله كان دايما بيبقى زحمه، ماشي. فكان صاحب المحل يقول لك اول ما تلاقي المحل اتزحم ما تمشيش الزبون. تمام. انت فاهم؟ والله انا كنت بعمل زيك كده، كنت بضحك. لما فهمتها بعد كده عرفت هو ليه كان بيعمل كده. هو الراجل ده فاهم
فاهم في شغله، ليه ما تمشيش الزبون؟ عشان الزبون اي يشوف. حد معدي من بره لقى المحل ده زحمه، هيدخله. ده بيوزع موبايلات ببلاش، تعالى اما نخش نتفرج. هيدخل. لو دخل النهارده يتفرج ده غير حاجه بكره كمان، هيجي يشتري. ده غير حاجه كمان، ان الزبون اللي واقف لاول مره هيشوف المحل ده زحمه، بالظبط. فهيبدا يجي لك مره واثنين وثلاثه ما واربعه. انا بقول لك بقى، لو دخل المره دي عشان يتفرج يشوف الزحمه دي ليه، بكره هيجي يشتري، لان هو هيخش يلاقي عندك القيمه اللي انت بتقدمها له بس. فانت هنا تكتسب من النقطه دي ان انت حاول ان انت تدي معلومات قيمه داخل الفيديو، بحيث ان لما الفيديو بتاعك يكون غني بالمعلومات المشاهد غصب عنه يفضل قاعد. هو الزبون اللي ماشي من بره ولقى المحل زحمه، هو ممكن يكون وراه مشوار بس هو عنده فضول، عايز يعرف ايه اللي جوه، ايه اللي بيقدمه المحل ده. أيوة، مختلف عن الباقي. دايما الشخص عنده فضول، انا ممكن ابقى عارف ان بص البيت ده مليان عفاريت وعايز ادخله، وبنلاقي في ناس عايزه تخش وتصور جوه ومش عارف ايه. هي دي الفكره، البني ادم بطبعه عنده فضول. حاول دايما تلعب على فضول المشاهد. انت بتشتغل في اداره القنوات، تمام. ايه العوامل اللي انت اول لما بتشوف القناه دي تقول انا همسكها كاداره ولا انا مش همسكها كاداره، وروح شوفي حد تاني او روح شوف حد تاني، انا ما ينفعش ان انا اشتغل مع القناه دي؟ ايه العوامل اللي انت بتبص عليها في القناه؟ طيب مبدئيا انا لما باجي اتكلم في قصه اداره شهريه، تمام، بقول لك ابعت لي لينك القناه، بخش الاول ابص على نوعيه محتواك ده هل ينفع ان انا فعلا امسكه، ولا لو انا مسكت المحتوى ده هيتقال على حسام عبد الله هو بني ادم مش كويس. دي حاجه يعني، دي اهم ما في الموضوع. يعني انا ما بمسكش غير المحتويات القيمه اللي تدي قيمه للمشاهد اللي داخل يتفرج، لان انا هنا بمسك لك القناه عشان خاطر اقدر اظهرك في نتائج البحث، انا مش هقدر اظهر محتوى مخالف. دي حاجة. تاني حاجة، الشخص اللي قدامي ده قابل للتطور ولا لا. تالت حاجة، الشخص اللي قدامي ده مستمر في إنشاء المحتوى ولا لا. طب مش مستمر ليه؟ احكي لي ظروفك. ما هو ممكن يكون مش مستمر كان عنده ظرف صحي، فهل أنا أحكم عليه إن هو شخص فاشل؟ لا، دي ظروف صحية، كلنا بيحصل لنا الموضوع ده. أكيد طبعا. طيب أنت مش مستمر ليه؟ والله الموضوع بالنسبة لي كان عندي ظرف صحي، أو كان عندي ظروف، مثلا كان عندي ثانوية عامة، أو كنت والدة، أو كنت مش عارف إيه، فلا خلاص نتغاضى عن قصة الاستمرارية، فخلاص هنشتغل مع بعض، ولكن إحنا مطالب مننا دلوقتي نعرف وقتك. أنت هتقدري تصوري كام فيديو في الاسبوع؟ هقدر اصور 3 فيديوهات، يبقى انا كده همشي معاكي يوم ويوم لا. طيب لو انت اتفقتي معايا على 3 فيديوهات في الاسبوع، وجيتي بعد كده عملتي لي فيديو واحد في الاسبوع، هشتغل معاكي شهر مش هشتغل التاني. ليه؟ لان انا لما يجي يتقال ان قناه فلان ماسكها حسام عبد الله، ما ينفعش ان قناه فلان دي تبقى قناه فاشله. اكيد. لو هي قناه فاشله وفشلت معايا، والفشل ده بيبان من اول 10 15 يوم، انا مش بكمل فيها. هي مش فلوس من باب الفلوس، هو انت بتجيلي انا باخد منك فلوس، ولكن لو انا شايفك انت بتتطور هكمل، لو انا شايفك انت هتوقعني مش هكمل، لان انا مش داخل اخسر اسمي، انا داخل ابني اسمي، وفي نفس الوقت انت بنكبر مع بعض. نجاحك من نجاحي، بس بنكبر مع بعض. مسكت قنوات كتير الحمد لله، كانت سبب من اسباب ان في قنوات كتير تاني جات لي. ليه؟ قناه فلان راحت قالت لفلان، بالظبط، راحت جابت فلانه، فلانه دي عرفت فلان، قالت له فلان ده كويس. في قنوات معايا طلعت ترند. هل القنوات لما طلعت ترند، لما حد راح سالهم انت مين اللي ماسك لك القناه بتاعتك، انت طلعت ترند، طلعت ازاي؟ هل الناس دي ما جاتليش؟ لا، الناس دي جات لي، وساعتها قدرت اطلب القيمه اللي انا عايزها. انا ممكن في البدايه لو انا بقدم خدمه مدفوعه اعمل الخدمه دي ببلاش، بس دي جر رجل. ليه بقى؟ عشان خاطر تقدر تدي خدمه او تقدر تتعامل مع كلاينت، لازم أن يكون عندك الخلفيه، او عندك هنقول ايه، الهيستوري اللي الناس تقدر ترجع له. الهيستوري اللي الناس تقدر ترجع له، انت مسكت مين وعملت معاه ايه. فلما يجوا يرجعوا له الهيستوري يعرفوا ان انت فعلا هتقدر تديهم الحاجه اللي هم محتاجينها، فساعتها هتقدر تتنك، تقدر تطلب اللي انت عايزه. انما ان انا اكون مثلا بقدم حاجه لاول مره لسه بقدمها واروح اطلب 10000 جنيه امك فيش الكلام ده، فيش والله. هي دي الفكره. ففي ناس بتعمل صور مصغره، والناس دي بروفيشنال في الصور المصغره، ولكن لو الناس دي من البدايه خالص راحت قالت انا عايزه $50 في الصوره المصغره، محدش هيعبرهم طبعا، فاهمني. انما لو انا اشتغلت مع براند واثنين وثلاثه وابتديت ان انا اعمل لهم الصور المصغره ببلاش، يعني انا في ناس تخش تعرض عليا ان هي تعمل لي مونتاج، ماشي وريني شغلك. فلما بيجي يوريني شغله، من الطبيعي ان انت ما تجيش تعرض عليا الشغل تقول لي هعمل لك واديني. لا يا باشا، اعمل لي وريني، وبعد كده نتكلم في السعر. طيب اتكلمنا في السعر، المفروض ان انت تديني انا
كحسام القيمه اللي انا عايزها. لا مش قيمه بس، كمان تديني انا كحسام هنقول ايه، تكلفه اقل من التكلفه اللي انت هتديها مثلا لحد تاني. ليه بقى؟ لانه حسام لأن هيعرف ان حسام هو يروج هيبقى لك وهيجيب لك بالنسبة لك شغل. دعايه. حسام بالنسبه لك هيبقى دعايه، فانت هنا شغلك مع حسام المفروض ياخد عليه فلوس. مع حسام المفروض من البدايه خالص ان انت لما تيجي تخش له وهتاخد فيديو من عنده، المفروض ما يخلكش تاخد حاجه زي كده. كون ان هو يسيبك تاخد حاجه زي كده ويسيبك تعمل الهيستوري بتاعك على اسمه، فدي المفروض قيمه ليك. فانا بيخش لي ناس، في ناس بستقبلها بصدر رحب، وفي ناس لا انا بزحلقها من البدايه. يعني انا بقول لك والله العظيم انا معايا ناس كانت شغاله صوره مصغره وشغاله غلافات وناس بروفيشنال، ولكن هم منقطعين دلوقتي عشان الثانويه العامه. ما اقدرش اقول له لا سيب الثانويه وركز في اللي انت فيه. الشغل ده هيجيب له فلوس، ولكن الثانويه هي الاساس طبعا الاساس، شهادتك هي الاساس، وبعد كده هتقدر تكمل. هي دي الفكره. ايه اغرب موقف اتعرضت له على اليوتيوب من اول لما بدات لغايه النهارده؟ اغرب موقف اتعرضت له على اليوتيوب، سواء مع عميل كان جاي بيشتغل معاك او انت تعرضت لموقف ما كنتش متخيل ان انت تتعرض له على اليوتيوب. الموقف اللي هنقول من قريب ان حد يستغل اسمك وينصب باسمك ماشي لمجرد ان انت الناس بتثق فيك. دي اوسخ حاجه ممكن تتعرض لها في حياتك. ليه بقى؟ الناس بتثق في حسام او بتثق في هشام او بتثق في ايا كان الاسم لمجرد الشخصيه دي اتعاملوا معاها مره واثنين وثلاثه وعشرة. فما ينفعش انت كشخص عايز تنصب تروح تستغل سمعه فلان تنصب بيها. هي دي الفكره. نصبت مره، نصبت الثانيه، نصبت الثالثه، مبدئيا انت ضريت الشخص اللي انت نصبت عليه وضريت الشخصيه الثانيه اللي هي اصلا مصدر ثقه. فيبقى انت كده انت شلت ذنبين مش ذنب واحد. بس خليني اقول لك على حاجه برضو. هنا المشاهد او العميل عليه عامل كبير جدا. طيب عليه عامل كبير جدا في ايه؟ ان هو ما بيرجعش يدور. ان هو ما بيرجعش يدور. انا واحد من الناس اهو، لما حد بيجي بيتعامل معايا اول مره، انا عمري في حياتي ما بتكلم معاه كتابه. انا لازم ببعت له فويس بصوتي عشان يعرف ان اللي شافه في الفيديو هو ده هشام اللي بيكلمه. ده رقم واحد. حسام الاكونتات بتاعته كلها سواء على الواتساب، على الانستجرام، على الفيسبوك، كلها موثقه بعلامه الصح، وهو دافع فلوس عشان يوثق لكم الحسابات دي عشان تعرفوا ان هو ده الشخص الاساسي. فلما تيجي انت تروح عند حد ويقول لك اصل انا حسام عبد الله، طب اثبت لي ان انت حسام عبد الله. بالظبط، هي دي الفكره. اثبت لي ان انت هشام. احنا بنقدر ان احنا بنديكوا اثباتات، انما انتوا اللي بتروحوا بتتعاملوا. يا عم هكلمك فيديو كول، الموضوع مش صعب. هكلمك فيديو كول، الموضوع هكلمك في جوجل ميت، هنعمل اي حاجه تثبت لك ان ده احنا فعلا الشخص اللي انت شفته على قناته. لكن الناس بتعمل ايه؟ الناس بتستسهل. ما بتستسهلش، تسترخص ولا بتسترخص. سهل يضحك عليها. ماشي، هقول لك على حاجه. هو بص، احنا دايما بنقول لولا الطماع مكان النصاب. أكيد. ولكن الخوف والرهبه اكبر عامل للنصاب لان هو يستغل النقطه دي. ليه بقى؟ الشخص اللي بيسرق الصفحه بتاعتك على الفيسبوك هو بيحط لك اشعار 24 ساعه وصفحتك هتقفل، فانت بتجري زي اللهبل تدوس على الاشعار عشان خاطر تلحق صفحتك اللي حصلت معايا. مش لسه باعت لك كنت من فتره؟ دي حصلت معايا. ما انت ما دوستش. ما انا لا، في غيرك بيجري يروح دايس، بيخاف ويجري. طب ما تفهم. ما هو معلش عشان يجي لك اشعار 24 ساعه لازم أن يكون من الفيسبوك نفسه. فين؟ داخل مركز مساعده الفيسبوك او داخل البريد الوارد في الفيسبوك. غير كده على الجيميل نصب، الماسنجر نصب، الاشعارات نصب، لان هو ممكن يكون عامل اكونت اصلا وحاطط لك العلامه بتاعت الفيريفايد بتاعت الفيسبوك، فاهمني؟ وفي الاخر هو حاطط لك لينك مكرر. وهتجيلي والله لا دفعك دم قلبك عشان خاطر ارجع لك. ليه؟ لان انت اللي ساعدت الشخص ده ان هو يسرقك. ما تقوليش اصلا كان غصب عني. وهو ده اللي احنا دايما بننصح بيه اي واحد منشئ محتوى. اي لينكات مريبه ما تدوس عليها خالص. اي لينك تحس فيه انه اللينك ده لينك مشبوه ما تدوس عليه. مش عيب ان انا اخش اسال، مش عيب انك تدخل تسال بس خالص. ان انت تسال حد ده ما يقللش منك على فكره نهائي. انا لما حصلت معايا من فتره وكانت صفحتي على الفيسبوك كانت هتتسرق، انا شفت اللينك او شفت حاجه مريبه، دخلت سالته حسام يا ابني ده هاكر؟ قال لي هاكر. هم بيخشوا لك من كذا عامل. أيوة. عامل الترهيب، عامل الطمع اللي هو يقول لك اعمل لك بيلعب على المشاعر، اعمل لك اعلان واديك $7000 كل اسبوع. عامل تاني اللي هو تعالى اما افعل لك الصفحه بتاعتك، فاهمني؟ فكل دي عوامل تؤدي الى ان في الاخر صفحتك بخ، وهو ما بيخشش لاي صفحه او قناتك على اليوتيوب بخ. بالظبط نفس الكلام على اليوتيوب نفسه. اليوتيوب نفسه قال لك ان اللوجو بتاع اليوتيوب وكلمه يوتيوب بتتسرق. وده اللي كان حاصل من فتره صغيره. واحد بيخش لك عن طريق لينك يوتيوب ويقول لك البث المباشر ده اتفتح من عندك، فانت بترجع تدوس
فلوس على البث المباشر تلاقي نفسك اتسرقت. فهي دي الفكره، السرقه سهله وبقت كتيره، وسائل النصب بقت اكتر جدا جدا. يعني عايز اقول لك ان جدا دي حاجه قليله. فهي الفكره ان انت لازم تامن نفسك، لازم تخاف على اكل عيشك. انت فاتح محل تقفله بقفل واتنين، وبتقفل الجناب وبتحط كاميرات. قناه اليوتيوب ايه يا عم؟ انت هتسيبها كده تقفل الكمبيوتر وخلاص؟ ما ينفعش. ما انت لازم تامن القناه. ما هو جوجل ذات نفسه عاطيلك كذا حاجه تقدر انك تامن بيها قناتك. المحل اللي بيعدي عليه 50 60 واحد في الشارع كل يوم بعد ما تقفل، انت مامنه بقفال وحاطط له كوالين في الجناب وحاطط له كاميرات، وبرده ممكن يتسرق. ما بالك بقى الاكونت بتاعك اللي انت بتقفل الكمبيوتر وتخش تنام ماشي، مش هيتسرق؟ هيتسرق، سهل ان هو يتسرق. هي دي الفكره. فقناتك على اليوتيوب او صفحتك على الفيسبوك هي مصدر اكل عيشك. لو ما خفتش عليه فانت يستاهل اي حاجه تحصل لك. في طرق تأمين كتير. عندك تحقق بخطوتين USB security، عندك في مفتاح الأمان اللي هو المفتاح بتاع جوجل نفسه، عندك في من الاسترداد على في رموز الأمان نفسها على جوجل ورموز الأمان. ففي رقم موبايل استرداد في كل حاجة. فأنت لو مفعل كل الكلام ده صدقني هيكون صعب على أي شخص إن هو يسرقك. نفس الكلام في الفيسبوك، في تحقق بخطوتين، ايميل ورقم موبايل ورموز امان وبرنامج مصادقه ثنائيه، كل الكلام ده موجود. فانت ليه معلش، انا معايا فلاشه قد كده كنت شاريها تقريبا ساعتها كانت ب 1250. وريني هتخش ازاي، وريني، تعالى ادي نصيحه للاخر بقى في النص. طيب نصيحتي لاي منشئ محتوى عايز ينجح، مبدئيا سيبك من اي حد ايا كانت صله القرابه بتاعتك ليه، سيبك منه. والله العظيم بجد مفيش حد هيحفزك وانت في البدايه. كل الناس دي هتدور عليك وانت ناجح. كل الناس اللي بتحبطك دلوقتي هيفرق معاك. كل الناس اللي بتحبطك دلوقتي هتدور عليك بعد كده، عشان تساعدها. فانت ايا كان المحتوى اللي انت بتقدمه، غمض. مش هنقول غمض عن اراء الناس، لا، لان اراء الناس برضو عليها عامل طبعا، عليها عامل كبير، وهي الاراء الايجابيه. ولكن الاراء السلبيه، مفيش شخص ناجح عنده وقت ان هو ينتقد انتقاد سلبي. الشخص الناجح هينتقد انتقاد ايجابي. فانا لما بخش اقول لك لا انت غلط، هو انا هنا مش بحبطك، هو انا هنا بقول لك انت غلط عشان انت فعلا غلط. بس خليني اقول لك على حاجه خصوصا مع مقاطعه كلامك طبعا، انا اسف، ان في تعليقات فعلا هي بتكون داخله ان هي تنتقد الشخص. ما هو ده اللي انا بتكلم لغرض ان هي مش عارفه تقدم نفس الحق. انا بقول لك ايه، ما هو ده اللي انا بكلمك فيه. قال لي بس في قناه، تمام، انا بحب القناه دي جدا، تمام. التعليقات احيانا اللي بيدخلوا للقناه دي بيكونوا من نفس المحتوى بتاعها، تمام، بس مش عارفين ان هم يقدموا نفس اللي هي بتقدمه، سواء في كواليتي، سواء في معلومات، سواء في طريقه تصوير. فبيحاولوا ان هم يفشلوها. مش هيخش لك بالقناه بتاعته، هيخش لك باكونتات فيك. لا، ده ساعات بيدخلوا نفس القنوات بتاعتهم مثلا. دي انا شفتها قدام عيني بقى. طيب طول ما انا واثق من نفسي، يعني مبدئيا نجاحك في اي حاجه هو ثقتك بنفسك وايمانك بربنا. ايمانك بربنا اول حاجه، وبعد كده ثقتك بنفسك طبعا. طول ما انت واثق من نفسك، وواثق في ان انت تعمل كل حاجه صح، وواثق ان انت دايما بتطور من نفسك، سيبك من اي حاجه تانية. انا لو احنا بصينا لحسام عبد الله من سنه، مش هنقول من كتير، عكس تماما حسام عبد الله دلوقتي. الثقه اللي انا قاعد بكلمك بيها انا مولود بيها اصلا. مش هقول لك ان انا مكتسبها على اليوتيوب. انت كنت مستني ايه؟ كان مستني ايه يابا؟ لا بس خلينا معترفين برضو بحاجه، ان اليوتيوب مع كتير جدا من الناس، وده بشهادتهم على فكره، اليوتيوب طور من ذاتهم كتير قوي. بص، انا كنت ممكن اقعد في اي قعده اكل كل الناس اللي قاعده حواليا واشد كل الانتباه ليا، ماشي، وبرزانه. مش هقول لك بقى ان انا بعمل لهم باليد شو، لا، انا رزين بس بشد كل الانتباه ليا. ولكن لما جيت دخلت اليوتيوب وبقيت واقف قدام كاميرا بكلم ناس لا هم شايفيني ولا انا شايفهم، ولكن في مشاعر بيننا وبينهم. الناس دي احنا بنكن ليهم كل احترام وتقدير، لان كل واحد بيضيع من وقته نص ساعة ايا كانت مدة الفيديو، فهو داخل عايز يستفيد منك معلومة. هو بيحبك في الله، هو الشخص ده مش مستفيد منك حاجة غير استفادته للمعلومة. يقدر يروح يتفرج على واحد ملخصة في دقيقتين، ولكن هو بيحبك انت، فانت لازم تعمل بيحبك كشخص اقصى ما عندك
عشان خاطر تقدر ترضي الناس دي. فوجودنا مع الناس دي على المنصه دي هو حبا فيكم، وان احنا نقدر نقدم لكم القيمه اللي تفيدكم. فصدقني والله العظيم بجد، ايا كانت الطريقه اللي احنا بنقدم بيها المعلومه، فاحنا بيكون هدفنا هو مش احباطك، هو بيكون هدفنا ان انت تطلع مستفيد من داخل الفيديو ده. بدون نقطة كلامك يا حسام، مفيش منشئ محتوى تعليمي ايا كان مين هو بيطلع بيحبط منشئين المحتوى او بيحبط المشاهد. احنا في اليوتيوب بنتعرض لمشاكل كتيرة جدا، سواء على المستوى الشخصي في الشغل في اليوتيوب او في قنواتنا او في اي حاجة. احنا زينا زيكم، احنا مش خارقين، تمام؟ فلما بيجي اليوتيوب بيبقى فيه مشكلة، احنا من دورنا كمنشئين محتوى تعليمي ان احنا بنطلع بنقول لك والله اليوتيوب في 1 2 3. مش معنى كده ان انا بحبطك، لا، انا بطلع بقول لك ان في مشكلة، المشكلة دي انت بتعاني منها وانا بعاني منها، حسام بيعاني منها وانا بعاني منها، وكل اللي موجودين على منصة اليوتيوب بيعانوا منها. بس في حاجة هنا صغيرة لازم ان احنا برضو نذكرها يا حسام، ان ما ينفعش ان انت كمنشئ محتوى لسه قناتك وليكن 5000 مشترك تقارنها بقناه عندها 500,000 مشترك. ده كده مش عدل. ليه مش عدل؟ لان انت خلاص القناه اللي هي ال 500,000 مشترك بنت القاعده الجماهيريه بتاعتها. في ناس كل يوم بيفتحوا كده عينيهم من النوم الصبح عشان يدخلوا يشاهدوا القناه دي، فتلقائي لما يحصل مشكله في منصه اليوتيوب القناه دي مش هتحس بالخلل زي ما القناه الصغيره هتحس بالخلل. بالظبط. ودي فايده ان انت تبني القاعده الجماهيريه بتاعتك. صح. اخر حاجه بقى كده، تقول ايه لمنشئ المحتوى او المشاهد اللي بيدخل على الفيديو ويكون الفيديو مثلا مدته 3 دقايق ويقول لك بقول لك ايه يا صاحبي، لخص، هو انت بترغي كتير ليه؟ اقول ولا حاجه؟ هنعمل تيت. هنعمل تيت طبعا. اطلع بره هلا. اطلع بره هلا. بجد والله يا جماعه، اصل انت يعني انا واحد من الناس بصراحه، حسام عارف عني القصه دي والموضوع ده، في حسام برضو احنا بندي للفيديو حقه. الفيديو 3 دقائق او يستاهل ال3 دقائق، عمرنا ما بنخليه 4 دقائق او 5 دقائق. الفيديو اللي يستاهل 10 دقائق بيبقى هو ال10 دقائق. مش بنطلع ان احنا نهري كده وخلاص، مش بنطلع ان احنا نتكلم كده وخلاص لمجرد ان احنا نطول مده الفيديو. طالما الفيديو طويل يبقى هو حقه خلاص، هو الفيديو لازم ان هو يبقى طويل. لكن ما ينفعش ان انت فيديو 3 دقائق معلش وتيجي تقول لنا اصل انت بترغي كتير ليه؟ طب انا هقصر لك الفيديو اكتر من 3 دقائق ايه؟ ما انا بقول لك بقى، قلت له اطلع بره يلا. اطلع بره. بس كده بره. بس لاننا بنشوف على فكره في زرار داخل اليوتيوب لما انت بتكون متضايق من قناه بتعمل عدم اقتراح القناه دي. يعني لو انت متضايق اطلع بس. كون ان انا قاعد بضيع الوقت مثلا في ان انا بصور فيديو او بديك معلومه، هو مش من باب تضييع وقتي او مش من باب ان انا وقتي كتير فخلاص بقى انا فاتح بتكلم معاك. لا، هو كل ما انا بديك معلومه كل ما انت بتستفيد وانا بستفيد. لو انت شفتني مأفور انت مش هتخش لي تاني اكيد. فعشان كده انا لازم اديك حقك في المعلومه، وعقليتك غير عقليه غيرك. ممكن انت تكون فهمت المعلومه كده وممكن غيرك يكون عايز التكرار، فما تحكمش على حد طالما انت خدت اللي انت عايزه. خصوصا ان قنواتنا تحديدا جزء كبير منها مخصص للمبتدئين مش المحترفين. ما انا بقول لك طالما انت خدت اللي انت عايزه، انت شفتني اديتك القيمه اللي انت عايزها، مالكش دعوه بقى مده الفيديو طويله قصيره. خلاص كلمه شكرا او لايك مش هتخسرك حاجه، هي دي الفكره. ايه متضايق من الفيديو؟ اليوتيوب على فكره عطيلك الديسلايك ان انت تعمل ديسلايك. وعلى فكره احنا كمنشئين محتوى احنا مش بنتضايق من الديسلايك خالص. عارف ليه؟ لانه هو نوع من انواع التفاعل. بس فانت اصلا بمجرد ان انت نقرت لي على الفيديو ودخلت لي الفيديو خلاص انت كده عملت لي تفاعل على الفيديو وانت مش حاسس. فانت ممكن ان انت بدل ما تهاجم منشئ المحتوى ده، لا، انت ممكن ان انت تعمل له ديسلايك او تقول له التعليق بتاعك بشكل حلو بشكل لائق. ما ينفعش ان انت تهين حد، ما ينفعش ان انت تهين واحده بنت، ما ينفعش ان انت تهين واحده ست، ما ينفعش ان انت تهين اي حد لمجرد ان انت عايز ان انت تهينه او مش عارف ان انت تبقى زيه. لان في ناس بتاخد التعليق بتاعك ده وممكن حرفيا يسيبوا القنوات بتاعتهم بسبب كومنت سخيف منك. صح. نصيحتي في الاخر لاي واحد منشئ محتوى عنده قناه يوتيوب او بيفكر ان هو يبدا قناه يوتيوب، انا مش بقول لك تابعني ولا بقول لك تابع حسام، لازم على الاقل يبقى في منشئ محتوى واحد في المحتوى التعليمي لازم ان انت تتابعه عشان تبقى عارف تمشي على قناتك ازاي، تبقى متابع التحديثات بشكل مستمر، تبقى متابع الخوارزميات بشكل مستمر، تعرف ازاي ان انت تجيب مشاهدات على قناتك، تعرف ازاي انك تعمل صوره مصغره كويسه لقناتك. احنا كلنا بنقدم نفس الهدف، كلنا بنقدم نفس الحاجه، احنا منشئين محتوى زينا زي
زيك، ولكن شوف منشئ المحتوى اللي انت بترتاح له واللي انت بتفهم منه واللي بيقدم لك القيمه اللي انت عايزها وبترتاح وانت بتتفرج عليه، وروح اتفرج عليه. لكن ما ينفعش يبقى عندك قناه يوتيوب وانت مش متابع اي قناه بتقدم محتوى تعليمي اللي هو اصلا هيفيدك في القناه بتاعتك. بالظبط. طيب طبعا في نهايه الفيديو حبيبي هتنهيه طبعا خلاص كفايه نفخ كده. اللي عايز يشوف هشام وهو بيتنفخ هتلاقي الفيديو موجود عندي، وهنسيب لك اللينك بتاعه برضه في اول تعليق مثلا. حصل. نورتني جدا يا حسام حبيبي والله بجد، اتبسطت جدا النهارده بالفيديو ده او بالفيديوهين بقى بمعنى صح. انا واحد من الناس انا استفدت منهم جدا، وان شاء الله باذن الله لينا قعده ثانيه اكيد باذن الله، ولينا ان شاء الله فيديو ثاني. انت عارف بقى اسكندريه بلدي الثانيه، مش هقول لك بقى والله والله منوره والله منوره. حبيبي حبيبي يا حسام. لو عندكم طبعا اي استفسار او عندكم اي سؤال انزلوا يعني اسالوا تحت في الكومنتات، وهسيب لينك الحلقه بتاعت حسام هسيبها لكم برضه تحت في الكومنتات في اول تعليق مثبت او في الوصف او ايا ما كان. وبس اشوفكم فيديو جاي. سلام.